زي أفتل حلفة سنتات بزحي ناي تقرأي ولده سلل تمانامنا هذا يعني جو مطيل المغلى هذا تقرأي عسرت الولد سعي سيتي لكن أكشل لم يعمل لسه ما احتمالي لكن أكشل لم يعمل عسرت الولد هذا 14 دقيقة هو صحيح أنت الولد سعي سيتي بعد جميرة موجزة كايناتو تاسيتي بسنك خايم بي قد ما قلت عملت كتنسي لك كاس آيه خاني لا لتشلمي خذ لكم شلمي نايت أنا نقيلوا تسعى أنت كويس شلمي لا هاي خارج حكي أم بحر هذا كبدك وليدي إلوا أورس حوس بيجي نفسي سنيو سيت الحج لا تقاتله أيني تقول عقرية يوم صيلا تتحقص مسؤوليته خيدك مصط ولا تمشي عن تسب جزاء اللوي كما خيدم زمدك إلا سوانا وسيدمو بتسلينا يتسامتي حد أخوك